السلام عليكم خوتي وخواتاتي، في سلسلة رمضانيه جديدة واللي راح نقيم فيها المسلسلات. السلسلة هذه راح نتفرج مسلسل من اللي انتم تقترحوهم، ندير عليه رده فعل، وفي الاخر نقيم القصة والممثلين ونقول لكم اذا يصلحوا ولا لا لا. المسلسل الاول تاعنا في هذه السلسلة هو بنات المحروسة. كمل الفيديو التالي شوف التقييم تاعي لهذا المسلسل. لما نطولوا ما ننساش j'aime، abonner، commentaire شباب، وقيموه ما انتم. Let's go. اول لقطة في المسلسل نشوفوا room Free Fire 1 vs 1. هيا عطاه one shot. يبدا المسلسل تاعنا نشوفوا حبيبنا الحومه كامل تسلم عليه. خير عمي الهاشمي. صباح الخير الحاج. صباح الخير عمي الهاشمي. صباح الخير عمي الهاشمي. صباح الخير عمي الهاشمي. يجي الولد هذا يشري على الحاج ومن بعد يدير له وحده تاع marquer في الحيط، يخلصك ربي. هذا ما كان وقال لك بابا ماركيهم في هنا نشوفوا اسوأ جواب ممكن تشوفه في حياتك. من بكري حاسب روحي ما نعرفش نهضر، mais مور ما شفت الحاج هذا وش répondا، لاباس مازال كاين امل. شو داير فيها؟ تبان لي راك تسقسي على الشيكولا نتاعك. السيد قال له واش راك داير فيها، قال له تبان لي راك تسقسي على الشيكولا تاعك. نشوفوا الطفلة المتحجبه هذه جات تطلع على خوها اللي راه في الحبس وخوها اللي كيداها، وعلى حسابها هذه راها خاربتها. لك تهضر على سكوشي، خلصت حكايته. سكوشي، سنكوشي تاع بيتزا كاري، مليحة مليحه، جابوه يمثل هذيك يطيب لهم في الباطو بيتزا كاري. نشوفوها ركبت في طاكسي مع هاد السيد. من بعد نشوفوا هاد الزوج مدابزين عند باب حانوت هاد الحاج، هيا دفق له السلعة. Bonjour. وعليكم السلام. Bonjour وعليكم السلام، مليحة هادي. نرجعوا لعكيزه نلقاوه باللي جاه تليفون يشكولو من وليدو، ومن بعد عكيزه هيا راه يمشي normal برا، سبحان الله. هيا عاود مرض، OK ريقل ريقل. من بعد نفهمو باللي هاد البطاطا الخشينه وليدو. نشوفوا الطفلة هذيك المتحجبه نحات الحجاب، هيا هذا هو السنكوشي وهي اسمها شانا، مليحة مليحة. العظيم انا من بعد نشوفوا شانا هادي تقول له دخلني نخدم معاك نبيعو شيكولا، mais ماشي شيكولا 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 شيكولا. قالت له ندخلو دراهم ونحرقو فيه ساعة قبل ما يخرج خوها اللي راه في الحبس. نشوفوا الفرطاس يحط في sac à dos فيه شيكولا واقيلا في ال dépôt، هيا دبزه. مهبول تدنا بتحومه، احضري واش دار لك؟ يدك يدك. نشوفوا هادي تدخل في روحها بين واحد وخطيبته، واش دخل هادي ما فهمتش. هذا يرفد يدو عليا ولا غير نقطعهم له فيزو. امرأة قوية، ريقل ريقل، OK ريقل. يا شكون اللي راه يصور؟ فيلم مخدوم. قول لي. لا لا. الصوت هذا فايت عليا. ايه هذا صوت تاع الجري تاع بيديدي. حاجة خاصة عليا؟ Non désolée، مخطوبه، fiancé ديالي غير. نشوفوا بزاف les notifications يوصلوا لهادي. هي تفتح تليفون تاعها تدخل تيك توك تلقى فيديو تاعها من كانت دير في المشاكل طرطق ب les vues، شكون partagاه. هذيك مينوشه عبالك partage. يهضروا مع بعضهم ودات عليها compte البنادم اللي صورها باش تقلع له هو تاني. هي بعثت له message، اصبر نشوف واش répond عليها. يا واش هذا شطيح موسيقى في رمضان؟ يا هذا ماشي تاع طار الحمام، لا عزيز. نشوفوا هذا الكائن الغريب يشطح، راه كبير خونا. لا لازم نصفق لك خير. كيفاش نهار كامل وانا نخدم غير ربي اللي يعلم بيا وانت هنا تشطح وتغني. ثاني مرتك تخدم وزيد انت قاعد تشطح في الدار، عيب عليك خويا. تحشمش كيفاش تروح تدراكي المراة وتقولها لو كان ما تمديليش ال numéro نروح نحكي لبابا. زيد يخلط في نسا ثاني. السنكوشي هنا راه يهضر مع البطاطا الخشينه. صافي السنكوشي راه يخدم عند وليد عكيزه، يبيعو شيكولا، mais ماشي شيكولا شيكولا شيكولا. من بعد يقول له خدم معنا شان هذا هاربين اللي كيديه يركب اخينا، ومن بعد نفهموا بلي اخينا خو هذا وفي زوج ولاد هذا. صافي جايبين خاوه لا علاقة ببعضهم، هذه مع هذه واخينا مع البطاطا الخشينه. بطاطا الخشينه ياه. هنا نشوفوا مرت الداندو هذاك تخدم عند عكيزه، رام جاو وسع وسع رام جاو. نشوفوا ال FBI تاع واد كنيس مخلين قضايا وتحقيقات كبار ويتفرجوا في فيديو تيك توك. مليحة مليحة. هيا الفرطاس بان في الفيديو وهو يدخل في السلعة ويسكر في ال dépôt. هنا شكوا ال FBI في الفرطاس زاد مول ال dépôt، mais ما لقاو والو parce que شانا هذيك شافت الفيديو عيطت للسنكوشي وراحوا فرغوا ال dépôt. خاطر شتا بهلول بخل. بطاطا خشينه رايح حقر في الفرطاس. هذا ما كان. عبد القادر جريو يهضر مع المرأة القوية وقال لها نديرو نهار نتلاقاو ونطلب منك سماح، ومن بعد نفهمو باللي عنده بنته. جريو هنا جاب البيام باه يتلاقى بهذه قدام la fac، جاب لها وردة حمراء. اي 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 اي، بطاطا خشينة راهي دابز مع السمين، ايا ضربو. جريو يا البطل المغوار، نفهمو بلي جاي يدفع في ال CV نتاعو باش يخدم في شركة الشيكولا، شركة الدجاج. شوف في الاخر السمين يهضر معاه، ايا جريو. وهنا نفهمو بلي حابين ينتقموا من عكيزة. تبدا الحلقة ال deuxième وين نشوفو الداندو راح للدار اللي تخدم فيها مرته، شي يقول لها قولي لهم ما يزيدوا لك في الخلصة. ايا هي بدات تبكي في الكوزينة، دخلت مرت عكيزة قالت لها وش بيك؟ قالت لها زيديني في الخلصة. لا نزعق خاوتي. بطاطا خشينة دخل الكوزينة باللبسة تاع الختانة، على خاطر الطمع ماشي مليح. اي خلاص بلع فمك. يا لاجل خدامه ما تسواش. ايا كف مليح مليح الحاجة مليح. بطاطا الخشينة والداندو يا الصراع المنتظر. Round 1 fight. زيد له زيد له. نشوفوا هاد زوج كرف يهضروا على الحب حاشاكم. داندو يوصلوا تليفون من عند واحد يقول له ماذا بيا نتلاقاو، ارواح للقهوة. يا داندو ما تروحش ما تروحش، يو فيها تقيدة. ايا راح. نشوفوا اختنا تلقى كوطة تاع دراهم، دراهم تاع هاربين تبيع الشيكولا، شيكولا فاهم. من بعد تجي هاربين للدار ويبدا ال beef. نفهموا باللي شانا قتلت والديها وقيلا عفست عليهم، شانا هياك فاهم. نشوفوا هذا داخل عند داندو، ايا صافي هذا هو اللي عيط له في التليفون. ريقل واش راه حاب منه؟ انا ماذا بيا نشري الدار. تبيعلوش يا داندو وفيها تقيده. هدو بالنسا ياه ما كاش كيفاش. ايا ديت في رمضان ريقل. شوية بزاف. لا لا داندو ياه ثلاثة يا جدك هاتريك نساء. نشوفوا المرأة هذه تقنع في الداندو باش يبيع دار ويتزوجها. الهاربين راها رايحة تلاقى بواحد يا شكون. ايا جريوي. منين جبتو هذا؟ تبدا الحلقة الثالثة وين نشوفوا شانا تبكي puisque ضربها جريو، جريو الحقارية. نشوفوا يما جريو نفهموا باللي يما عجوز النار، طار الحمام العزيز يا. ايا ابراهيم كل راح الحال عليا. لا مسكين لا، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. بطاطا الخشينة راه مع الهاربين في البحر تحكي له كيفاش قتلت والديها. نشوفوا الداندو يسيني باش يبيع الدار. يا ودي اصبر اصبر ما تسانيش يا داندو اصبر. صاي تحشات لك شريك vrai طار الحمام. يمات البطاطا الخشينة راها رايحة للسوق، هيا تلاقاو عجايز النار كلاسيكو العجايز. لقاو اعضاء شركة دجاج، قصدي شركة الشيكولا دايرين réunion. بطاطا خشينة كيفاش راه يشوف السيد ياه. عكيزة جاه تليفون باللي مرتو راها في سبيطار، يقلع هو ولادو يروحوا لها. تخرج الطبيبة تقول لهم راه عندها جلطة ولا ما على باليش. نشوفوا المرأة القوية ترجع للدار وما تلقاش طار الحمام، صافي طار الحمام. جريو ياه يعيط المرأة القوية. ايا راه خاطف طار الحمام. علاه مسكين علاه، حسبي الله ونعم الوكيل. تبدا الحلقة الرابعة نشوفوا تجمع عائلي يبكوا على طار الحمام. يا الحاج نوض حوس على وليدك قاعد مريح، نوض الحاج نوض. جريو حقار يا. شرا له قطع قال له ما تقول حتى واحد باللي خطفتك. طار الحمام قراه لامان قال له واه اسطورية. جريو عيط للمرأة القوية يقول لها راني لقيت طار الحمام يدور غير في الحومة، رواح يدي خوك. تروح هادي تريكيبيري خوها ومن بعد تسقسيه أول سؤال تقول له وين كنت ولا واش صرالك. imaginez واش يقول لها خاوتي، يقول لها خطفني هذا direct. يجي يجري ويرقعها ويقول لها راه خايف برك طفي الضوء. اسمع صوتك. نشوفوا البطاطا خشينه يطيح من العود ولأول مرة يبكي. نشم ريحتك. شوفوا يما تجري وترخص في وليدها même هو راه يبكي. مرت عكي زبرات. الداندو قال لمرتو راني راح نخدم بعيد، وراح هرب بالدراهم تاع الدار اللي باعها اللي عطاها له الكوستيما، وراح تزوج خاوتي، تزوج عليها. تحلب الداندو يا طار الحمام، راه مريض مسكين، حسبي الله. جريو راح البيرو تاع هاد الفرطاس ورسل message الايميل للعدو تاع الشركة سمين واقيل، ودار copie لديك ال message وبعثها لخدام واحد اخر يخدم تما في الشركة. اي هذاك الخدام راح لعكيزه وقال له واش كاين واش ما كانش. عكيزه عيط للفرطيسه وتحاموا فيه هو والبطاطا خشينه وزعكوه من الشركة. هاو شاك هاو، ربي ياخذ فيكم الحق برك. الفرطاس سمين ضيق لهم الخدمة تاع الشيكولا، يحبس الخدمة يقلبها لايفات تيك توك وتحديات احكام سلخ، يشري بيض زيت معجون اسنان يديرهم في sac à dos ويطلع للدار. هيا طاحت عليه الدولة ويلقاو عنده غير البيض. فرطاس يا فتح live راه يطلب كبس كبس لا تحبس. هيا كبس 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 les gens طلعونا ال live. تبدا الحلقة الخامسة. طار الحمام مريض مسكين، علاه يجري وعلاه، حسبي الله ونعم. مرت عكيزة راها تبكي، الشعب كاع راه يبكي. مرت داندو يجيها تليفون من عند واحد يقول لها رواحي نتلاقاو ونقول لك حاجة. داندو ياه بصحتك الرخيص. هي طاحت عليه السعدية. داندو حكمته الفقوصة ليك ليك. اي هنا قالت له راه محشاوها لك، بعت الدار تاعنا وسينيت بلي ريكيبيري دراهمها كاملة، من تديت غير شوي. قلت لك يا داندو فيها دقيقة، قلت لك جريو يا البطل المغوار. احنا نعرفوا باللي جريو هو اللي عيط له وفضح دويندو. هذا جريو يخدم في الماسون. طار الحمام مازال مريض، حسبي يلا. هيا كلاسيكو بطاطا الخشان. سامي هنا يقول له وين كنت انت تخدم قبل ما تجي تخدم عندنا؟ يقول له عندي بيرو ويبلعط عليه. المهم ما نقعدش نعاود في الهضرة انا، ما نقعدش نعاود في الهضرة انا، واش تشوف فيا؟ بطاطا يروح لعكيزه يقول له راني شاك في جريو. عكيزه يقول له لا درت عليها انا تحقيق، سيد مريقل. جريو يماه راهم يضحكوا هنا، ما فهمت جريو هذا ما يحشمش. اللقطة الاخرى هنا نشوفوا جريو في دارو. تدخل اي هذه تاع ال FBI تخدم مع الدولة. صافي جريو الدولة، صافي طار الحمام هو بيدي. من الاخر التقييم تاعي لهذا المسلسل زبل خاوتي، من الاخر هذه هي. غير ما كان له تضيع وقتك وتفرجوا، روح تفرج مش عارف انا ال Champions League ولا تفرج الرباعه ولا هذه هي. ما انت قول لي التقييم تاعك في les commentaires، نتلاقاو في فيديو جديد. Peace.